السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مهندس كهرباء محترف. هنقدم لكم معلومات ومواضيع خاصة بمجال الهندسة الكهربائية. نتمنى إن شاء الله إنها تكون مفيدة ليكم وتنال إعجابكم، ونبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن مصطلحين أو تعريفين في الهندسة الكهربائية بيستخدمهم مهندسين التصميم والتوزيع في شغلهم، وأحيانا بيكون التعريف بتاعهم مش واضح 100% أو بيختلط على بعض المهندسين أو الفنيين أو الطلبة، وهم معامل الطلب أو الديماند فاكتور ومعامل التباين أو الدايفرستي فاكتور. وإن شاء الله هنوضحهم بطريقة سهلة وندي عليهم مثال يبين الفرق بينهم. أولا، معامل الطلب أو الديماند فاكتور، وهو عبارة عن النسبة بين أقصى حمل أو أقصى استهلاك لنظام معين أو مبنى معين خلال فترة زمنية محددة، واللي بنسميه الماكسيموم ديماند، ومجموع الأحمال الكلية الموصلة أو المستخدمة في هذا النظام أو المبنى اللي هو التوتال كونكتد لود. فمثلا لو عندي شقة فيها وحدات إنارة أو لمبات إجمالي القدرة بتاعتها 500 واط، ففي الغالب أو مش لازم إن كل وحدات الإنارة أو اللمبات دي تكون شغالة في نفس الوقت، فممكن يكون أقصى استهلاك إنارة للشقة دي في وقت معين بيصل إلى 350 واط، وبالتالي نسبة أقصى استهلاك إنارة هنا إلى إجمالي أحمال الإنارة الفعلية في الشقة دي بيساوي 350 واط على 500 واط، يعني 70% أو 7/10. هنا بقدر أقول إن معامل الطلب أو الديماند فاكتور الخاص بأحمال الإنارة بتاعت الشقة دي هو 7/10. ولكن ليس من الضروري في كل الحالات إن يكون أقصى حمل أو استهلاك في نظام معين هو جزء من الأحمال الكلية في هذا النظام، لأنه ممكن يصل إلى 100% من إجمالي الأحمال، وفي الحالة دي بيكون معامل الطلب أو الديماند فاكتور لهذه الأحمال بيساوي 1، وعليه فمعامل الطلب أو الديماند فاكتور دايما بيكون أصغر أو يساوي 1. طيب، هل من اللازم ان معامل الطلب او الديماند فاكتور يكون لمجموعة احمال من نفس النوع، ولا ممكن يكون لاحمال متنوعة؟ في الاصل حساب هذا المعامل بيكون لاحمال من نفس النوع، يعني الانارة مع بعضها ومخارج البرايز مع بعضها والمواتير مع بعضها والاجهزة اللي من نفس النوع زي مجففات الملابس او افران او بوتاجازات الكهرباء مع بعضها. ومرفق مع الفيديو ملف فيه جداول قيم الديماند فاكتور الخاصة بنوعيات الأحمال المختلفة طبقا للكود الأمريكي للكهرباء الناشونال إلكتريكال كود أو ال NEC، وأيضا من كتاب A Textbook Design of Electrical Installation، والكتاب ده لمهندس هندي اسمه جين. ولكن الكود، وبقصد بالكود هنا ال NEC أو الناشونال إلكتريكال كود، بيسمح بتطبيق هذا المعامل على إجمالي الأحمال الموصلة في نظام معين أو مبنى معين، فيما عدا أجهزة أو أنظمة التكييف وأجهزة أو أنظمة التدفئة، فدي المفروض حسابات أحمالها أو استهلاكها بتكون لوحدها. وبنلاقي إن كتير من المهندسين اللي بيصمموا أعمال الكهرباء في الغالب بعد ما بيحسبوا أحمال لوحة معينة بيضربوا مجموع الأحمال دي في 8/10 كمعامل طلب أو ديماند فاكتور لحساب أقصى استهلاك أو أقصى حمل واقع على هذه اللوحة، أو حتى بيعتبروا إن معامل الطلب أو الديماند فاكتور بتاع اللوحة دي بيساوي 1، وده من ناحية علشان سهولة الحسابات، ومن ناحية تانية إنه بيأمن نفسه في التصميم، فبيشتغل على فرضية إن الأحمال كلها موصلة أو شغالة في نفس الوقت بنسبة 100%، وبيحسب كابلاته وقواطع التيار بتاعته على هذا الأساس. ولكن العيب في كده هو زيادة تكلفة التركيبات الكهربائية للنظام أو المنشأة نتيجة استخدام مواد أكتر من اللازم أو المطلوب للأحمال الحقيقية. والحاجة التانية إن لما أجي أتعاقد مع شركة الكهرباء للتغذية فبطلب قدرة أكتر من القدرة الفعلية اللي أنا محتاجها لتغذية أحمالي، وبالتالي بدفع مبلغ أكتر لن أستفيد منه في شيء. المصطلح أو التعريف التاني اللي هنتكلم عنه هو معامل التباين أو الدايفرستي فاكتور،
وهو عبارة عن النسبة بين مجموع الطلبات القصوى للأحمال الماكسيمم ديماندز لأجزاء مختلفة من النظام أو المشروع والطلب الأقصى للنظام أو المشروع كله. معنى الكلام ده إيه؟ إن أنا لو عندي أكتر من لوحة فرعية أو كابل فرعي كل منهم بيغذي مجموعة أحمال معينة، واللوحات أو الكابلات الفرعية دي موصلة على لوحة عمومية أو مصدر عمومي أو محول، فبفترض إن الطلب الأقصى أو الماكسيمم ديماند لكل من هذه اللوحات أو الكابلات الفرعية ما بيحصلش في نفس الوقت، وبالتالي الطلب الأقصى للنظام ككل اللي هو هنا اللوحة العمومية أو المصدر العمومي أو المحول بيكون دايما أقل من أو يساوي مجموع الطلبات القصوى الماكسيمم ديماندز للوحات أو الكابلات الفرعية الموصلة عليه، وبالتالي بتكون قيمة معامل التباين اللي هو الدايفرستي فاكتور دايما أكبر أو يساوي الواحد. في الحقيقة مقدرش أقول إن في قيم ستاندرد محددة لمعامل التباين أقدر أستخدمها في حساب الأحمال، ولكنها بتختلف باختلاف المنطقة أو المدينة وحسب طبيعة الأحمال، هل هي سكنية أو تجارية أو صناعية، وحسب المستوى اللي بطبق عليه معامل التباين. فالقيمة بتاعته بين المشتركين النهائيين يعني أصحاب العدادات غير قيمته بين محولات التوزيع، ثم بين موزعات الجهد المتوسط، وهكذا لحد ما بوصل لمحطة المحولات أو محطة التوليد الرئيسية. ولكن في المجمل ممكن نقول إن قيمته بتتراوح ما بين 1.1 إلى 1.5 للأحمال اللي معظمها أحمال إنارة، وما بين 1.5 إلى 2 للأحمال المختلطة اللي هي إنارة وباور مع بعض. وهتلاقوا أسفل الفيديو روابط لملفات PDF لبيان كيفية تطبيق كل من معامل الطلب الديماند فاكتور ومعامل التباين الدايفرستي فاكتور عند حساب الأحمال. في ملف منهم خاص بالشركة السعودية للكهرباء من صفحة 40 إلى صفحة 43 حسب ترقيم PDF، والملف التاني لكتاب اسمه A Textbook Design of Electrical Installation من صفحة 170 إلى صفحة 172 حسب ترقيم PDF. طيب ناخد مثال بسيط لإيضاح الفكرة والفرق بين المعاملين، معامل الطلب الديماند فاكتور ومعامل التباين الدايفرستي فاكتور. هنفرض ان عندنا شقتين، شقة 1 وشقة 2 متغذيين من مصدر او فيدر واحد. مجموع الاحمال الكلية التوتال كونكتد لود لشقة 1 هو 8 كيلو وات، ومجموع الاحمال الكلية لشقة 2 هو 10 كيلو وات. لو قسنا استهلاك الكهرباء بتاع شقة رقم 1 على مدار 24 ساعة ورسمناه كرسم بياني، هنجد ان اقصى حمل او الماكسيمم ديماند بتاع شقة 1 بيصل الى 5 كيلو وات عند الساعة من 12 الى 13. معنى كده ان معامل الطلب لأحمال شقة 1 بيساوي اقصى حمل لشقة 1 اللي هو الماكسيمم ديماند على مجموع الأحمال الكلية لشقة 1 اللي هو التوتال كونكتد لود، فبيساوي 5 كيلو وات على 8 كيلو وات يعني 625 من 1000. بنفس الطريقة هنجد ان معامل الطلب لأحمال شقة 2 بيساوي أقصى حمل لشقة 2 على مجموع الأحمال الكلية لشقة 2، فبيساوي 7 كيلو وات على 10 كيلو وات يعني 7 من 10. طيب لو قسنا مجموع أحمال الشقتين 1 و2 مع بعض على مدار 24 ساعة ورسمناه كرسم بياني، هنجد ان الطلب الاقصى او الماكسيمم ديماند للشقتين مع بعض بيصل الى 10 كيلو وات، علما بان اقصى استهلاك لشقة 1 بيساوي 5 كيلو وات واقصى استهلاك لشقة 2 بيساوي 7 كيلو وات، ولكن الاتنين ما بيصلوش الى اقصى استهلاك في نفس الوقت، وهو ده معنى التباين او الدايفرستي فاكتور. وبناء عليه لو حبيت احسب معامل التباين للشقتين 1 و2 مع بعض، هنجده بيساوي مجموع الطلب الاقصى الماكسيمم ديماند لكل شقة على حدة على الطلب الاقصى للشقتين مع بعض، يعني بيساوي 5 كيلو وات زائد 7 كيلو وات على 10 كيلو وات، فبيساوي 1.2 من 10. طيب افرض ان الشقتين وصلوا الى اقصى استهلاك ليهم في نفس الوقت،
ففي الحالة دي معامل التباين أو الدايفرستي فاكتور للشقتين مع بعض هيساوي 5 كيلو وات زائد 7 كيلو وات على 12، يعني بيساوي الواحد. وعشان كده دايما معامل التباين أو الدايفرستي فاكتور قيمته بتكون أكبر أو تساوي الواحد. في مصطلح آخر بيستخدمه المصممين أحيانا بديل عن معامل التباين، وهو معامل التوافق أو الكوإنسيدنس فاكتور، وبيساوي المقلوب بتاع معامل التباين، يعني بيساوي واحد على الدايفرستي فاكتور، وبالتالي قيمته دايما بتكون أصغر أو تساوي الواحد. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. أشكركم على المشاهدة، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة إن شاء الله. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ومتنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان توصلكم فيديوهاتنا الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.